أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم سبحان الله دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا سبحان الله وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين صدقت يا رب العالمين। साथी जी दुरूद शरीफ पढ़ लें। एक दो कलाम है माशाल्लाह, बहुत अच्छे कलाम हैं, सुनकर इंशाल्लाह दिल खुश होंगे।